اول مرة غادي نسيي سيارة فيها 1500 حصان، وهذه شاومي SU7 ال Ultra يجي فيها 1526 حصان، ثلاثة تاع les moteurs électriques. والحاجة اللي تعجبك جاية quatre portes، تما سيارة عائلية بامتياز. اروح تسمع. ها هذا l'intérieur تاعها كي داير. عندك bouton start هنايا، l'écran عندك هنا كبير، bien sûr عندك هادي اللي دير بها les modes، حنا غادي نديرو ال mode sport. ال volant تاعها كي داير هنا بال Alcantara وال carbon fiber. Dommage ما غاديش نقدو نسيو ال full power تاعها parce que هاد l'option تاع driving safety protection راها ماكتيفيا، وكي تبغي تطفيها يقول لك السيارة مازال ما لحقتش 300 كيلومتر. سما كي تكون السيارة جديدة ما يخلوكش تلعب 1500 حصان. Mais كاع هكا وغادي نسيو l'accélération تاعها بهاد ال protection. ما عملناش contrôle، ما تخليناش نديروه، mais غادي نديرو accélération simple. Bon، فيها accélération خفيفة بالبزاف، بصح نقد نكلاسيها كتاني اسرع accélération سييتها، parce que déjà سييت ال max version تاعها اللي يجي فيها 673 حصان، بصح ما يجيش فيها هاد ال protection وحسيتها خفيفة عليها. ودوك نحط لكم la vidéo تاعها عن قريب ان شاء الله.